هنعمل النهاردة وصفة من الوصفات الخطيرة، كيكة التمر أو البلح. أحلى وأطعم كيك ممكن تدوقوه، جواها شوية نكهات وأطعمة مديها طعم رائع. وهنغرقها بقى في صوص كراميل اللي هنعمله مع بعض اقتصادي من غير ولا كريمة ولا قشطة، وبيطلع قوامه وطعمه أكتر من رائع. يلا بينا نبتدي في عمايلها على طول. بس لو أول مرة تشوفوني أنا جيهان عزب. إذا عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا له لايك وشير، وإذا كنتم جداد على القناة يسعدني اشتراككم ووجودكم معايا فيها. أول حاجة هنعملها هنجيب كوباية من التمر، هنشيل منها النوى ونقطعها، وهنحط عليها كوباية من المية السخنة، عايزينها سخنة بتغلي. وممكن تستعملوا بدل المية حليب يعني زي ما تحبوا. هنقلبها في المية دي وهنسيبها بقى على جنب شوية على بال ما نخلص بقية المكونات بتاعتنا. معايا 3 بيضات بحرارة الغرفة، هحط عليهم كوباية من السكر. مش عايزين نزود السكر أكتر من كده عشان التمر مسكر، وهنحط عليهم كمان صوص كراميل، فهيبقى كده السكر كفاية قوي. هنقلبهم مع بعض لحد ما نلاقي لون البيض بقى أفتح والسكر كمان يدوب. وهنضيف عليهم معلقة صغيرة من الفانيليا ونقلبها بقى معاهم كويس قوي. وبعدين هنضيف كوباية من المادة الدهنية، أنا هضيفها نص زيت ونص سمنة سايحة. ممكن تحطوا الكوباية كلها سمنة أو زبدة أو زيت زي ما تحبوا. ونكمل خلط المكونات كلها مع بعضها. وبعدين هنضيف عليهم علبة من القشطة، ممكن تجيبوها من السوبر ماركت أو تستعملوا اللي من عند اللبان أو بتاعة وش اللبن، اللي موجود استعملوه. لو مش متوفرة ممكن تستغنوا عنها وتحطوا نص كوباية من الحليب. ونخلط بقى كل المكونات دي مع بعضها كويس جدا لحد ما تندمج مع بعضها والقوام بتاعها يبقى كريمي. وبعدين نجيب التمر وبمعلقة بقى أو بشوكة نضغط عليه يتهرس بس شوية بسيطة، عشان احنا هنستعمله زي ما هو كده، مش هنضربه في الخلاط ولا حاجة، عشان يبقى طعمه واضح في الكيك. وهنضيف بقى عليه شوية نكهات بتليق قوي مع التمر وبتدي الكيك طعم حلو قوي. هنضيف نص معلقة صغيرة من الحبهان المطحون، ومعلقة كبيرة مليانة من القرفة، ورشة بسيطة قوي من القرنفل المطحون. واللي مش حابين طعمه من النكهات دي أو مش متوفر ممكن تستغنوا عنه عادي. وهنقلبهم بقى مع بعض كويس قوي. بصوا بقى أنا هعاير معاكم دلوقتي الدقيق، عشان اللي يملى الكوباية يملاها مظبوط، ما يملاهاش تبقى عاملة شكل هرمي كده من فوق أو تبقى ناقصة. بنملى الكوباية من غير ما نضغط عليها ولا بنكبسها، وبعدين بنوزع الدقيق يملى الوش من غير برضو ما نضغط عليها. ونشيل بقى الزيادة اللي على الوش كلها، يبقى الوش ممسوح بالشكل ده. وده المعيار المظبوط للدقيق، ايا كان بقى مقاس الكوبايه اللي هنستعملها ايه. المهم انها تبقى كوبايه واحده نعاير بيها كل المكونات. احنا هنستعمل 3 كوبايات من الدقيق، وهننخلهم كوبايه كوبايه، ونقلب لحد ما تختفي الكوبايه الاولانيه نحط التانية. ومع اخر كوبايه هنحطها هنحط معلقه كبيره مليانه من البيكنج باودر، اللي هي تقريبا الكيس كله. هو القوام هيبقى لسه في الاول تقيل. هنزود عليه نص كوبايه من الحليب السخن، وأول ما نزود الحليب هتلاقوا الخليط اندمج مع بعضه والقوام بقى ناعم وكريمي جدا. وآخر حاجة هنضيفها ودي اختياري، نص كوباية من عين الجمل أو أي مكسرات متوفرة عندكم، ونقلب تقليبة واحدة بس. وكده الخليط بقى جاهز معانا. هنحطه في صينية مدهونة بالزبدة وعليها رشة من الدقيق، وبعدين نخبط الصينية كده بالراحة خبطتين بس عشان ما يبقاش فيها أي فراغات. وهندخلها فرن هنكون مسخنينه من أول ما بدأنا في عمل الكيك على 170. نحطها في الرف الأوسط ونسيبها من 40 ل 45 دقيقة، ونختبر نضج الكيك بعود خشب من المنتصف. لو لسه في عجين هنسيبه كمان 5 دقايق. وتعالوا بقى على بال ما تستوي نعمل صوص الكراميل. هنجيب حلة أو طاسة عميقة هنحطها على نار هادية، ونحط فيها كوباية من السكر. ومش هنقلب دلوقتي خالص، كل اللي هنعمله هنحرك الطاسة بس عشان السكر يتفرد في قاعدة الطاسة. وهنسيبها على نار هادية لحد ما نلاقي السكر بدأ ياخد لون من النص أو من الجوانب. نبدأ نقلب على طول عشان كل السكر ياخد لون واحد ويدوب. مهم قوي إن النار تبقى هادية وما نسيبش السكر ياخد لون غامق عشان ما يمررش. وأول ما نلاقي السكر كله داب هنضيف معلقة كبيرة من الزبدة ونقلب لحد ما تسيح. وبعدين هنضيف عليه كوباية من الحليب، بس هنخلي منها معلقتين كبار. أول ما نضيف الحليب هنلاقي السكر كله اتكتل، ما نقلقش منه هو هيدوب على طول مع التقليب. نسيبه على نار هادية وناخد معلقتين الحليب وندوب فيهم معلقة كبيرة مليانة من النشا.
ونفضل بقى نقلب لحد ما كل السكر يدوب وما يبقاش فيه كتل خالص. نضيف بقى عليه خليط النشا مع التقليب على طول، هنلاقي القوام بدأ يتقل شوية. نقلب وأول ما تغلي نقفل عليها على طول، نفضيها ونسيبها لحد ما تبرد تماما، بس أهم حاجة نغطيها عشان الوش ما يعملش قشر. بصوا ده القوام المظبوط لصوص الكراميل، وكل ما تبرد هتلاقوا القوام بدأ يتقل كمان معاكم. الكيكة خلاص استوت، هنطلعها من الفرن ونسيبها لحد ما تبرد. ريحتها بقى مش قادرة أقول لكم قد إيه حلوة، وهشة جدا وطرية، ارتفاعها حلو قوي، مستوية كويس، واخدة لون حلو من على الوش ومن تحت. نزينها بقى بصوص الكراميل ونحط بقى منه شوية حلوين، وعلى الوش لو حابين تحطوا شوية من المكسرات. قطعوها وقدموها بألف هنا، ودوقوا بقى أحلى كيكة تمر، طعمها رائع، من الكيكات الحلوة قوي اللي الولاد هيحبوها، واحنا كمان جنب فنجان القهوة الصبح تبقى تحفة. جربوها وهستنى تقولولي رأيكم فيها ايه، وبألف هنا على قلوبكم مقدما، واشوفكم على خير.